صباح الخير، صباح الفل والياسمين والفيروز والعنبر لأحلى ناس وأحلى عيلة. شنو حوالكم؟ بس عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. البنات اليوم باش نعمل لكم، انا باش نعمل فطور spécial اليوم. اليوم باش نعمل مصلي نتاع باللحم الغزال البنات. اللحم الغزال هاك ريتوه كيفاش يجي احمر شوية البنات. عنده فيحو spécial، والحاجة اللي ال spécial فيه يلزمك تلفوا في الرده هذا البنات. يطيب في الرده هذا، معناها يتحط في الرده هذا يتلف. هاتا ونوريهولكم. وعنده باش على بركة الله نبداو، باش نعمل لكم بنادج بالسبناخ واللحم مفروم. نبداو بالفحات البنات: زعتر، كليل، فلفل احمر، بابريكا، كركم، تابل وكرويه، ونقولوا احنا السر نتاعو في البسباس والنعناع البنات، وشوية ملح. نبداو على بركة الله البنات هكا، وشوية زيت تعملوا له كهو، ويقعد يطيب في الكوش. راهو بنين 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 ياسر البنات. شيشة زيت، السر نتاعو في الفاح والبنات وفي الرداء هذاك. لازم تدخلوا ليه الفاح بالباهي. ومصلي نتاع البطاطا والبصل والطماطم والفلفل يطيبوا وحدهم البنات، خاطر ماهوش فرد، نقولوا احنا فرد طياب، هذه يتطلب شوية طياب، والبطاطا هذيك ما عندهاش روح البنات. فوقوا هكا البنات وتحطوا هكا. ها باش نوريكم كيفاه. هذا طرف غزال البنات جاي من الجنوب، حمل غزال، ما نفعوا فايدة للبدن البنات. وين شكون اللي يلقاه؟ هاكا البنات يتلف هكا البنات. توا لفوا هكا، لفوا هكا، وزيد تلفوا هكا هكا البنات، هكا هكا كيفاش يجي البنات. ريتوه كيف يجي بنين بنين ما نقولكمش. تلفيه في ال papier cuisson وبعدين في ال papier aluminium، وتحطوه في ال four البنات على 200 ساعة، ساعة ونص. لازمو يهبط ذوابة البنات. هاكا البنات حطوه في ال four. déjà ال four حطيته يسخن. وهذا البنات البطاطا تو بعدين، مش تو نعملها البطاطا، نفوحها بعدين شوية تابل وثوم وكرويه. واللحم الغزال ما عملتوش الثوم البنات، يضيع له مطعمه complètement. الراجل جابهولي قال لي ما تعملوش الثوم. باهي ما عليناش. هذه البطاطا بصل وثوم وباش نعمل فيها فلفل وطماطم، ويطيبوا شوية فاحه وزعتر وكليل وزيت، ونحطها تطيب وحدها. نقولوا احنا عيريه. باش نعمل accompagnement تاع روز، خاطر بحذانا ضياف اليوم. وهذه البنات باش نعمل لكم ال pâté اللي عملته كنهار هذايا، باش نعملوها، باش نعملوا بناتش. خليه يتنحم. لحم مفروم، جبن، زيتون، عظم مصموطه وسبناخ مصموط، ومقلي شوي في الزبدة البنات. ونعملوا لها شوية مكسرات. بنادش هاي تجي بنينه ما نقولكمش البنات، راهو عملتها تجي حاجة خارقة للعادة. نعملها شوية مكسرات اللي عندك، ما عندكش حاجة مش لازم. شوية ملح، شوية فلفل اكحل، c'est tout. هذا كله يتخلطوا مع بعضهم البنات. باش نجيب لكم نوريكم كيفاه. شو مشكل هذه ما تخلط فيح فيها، تخلطوا كله مع بعضهم هذا البنات. الروج ما كنت تعرفوه البنات، ازعر نعملوا شوية سفناري كان عندي، كان لقيت. هذه تتخلط كل هكا البنات، وبعدك البنادج ال pâte feuilletée ذيك je l'étale هكا ونعمل لها هذا باش تجيها تو كعب عظم، كعب عظم البنات، مفوحة ملح وفلفل هكا هو، ونعمل لها كعب عظم ونعمل ال pâte هذه. بعدنا نوريكم كيفاش تجي البنات. كان حبيت تقليها تقليها، كان حبيت تعملها في ال four في ال four، انا صحيا في ال four c'est mieux. البنات هاو قصيت ال pâte الكل les cercles ها هيك بهذا، تو باش نعمرهم البنات. هاك تعمرهم، تكثرش منهم برشا وتسكر على روحك. تحياتيني كويس ماء صغيرة باش نحط فيه يدي، نغمس فيه يدي باش نسكر الكعبة. من الأحسن يجوا هذوما يجوا هك صغيرين باش يجوا كلهم هك ويتحطوا في ال four. نحط لهم شوية nappage بعد، يا اما بالعظم ولا بأي حاجة أخرى، ونحطهم الكل هاك هيك. سبناخ وعظم مسموطة واللحم مفروم وشوية مكسرات وجبن، تفوحهم شوية فلفل أكحل وملح هكا هو، تحطهم تسكر لي هذيا، تغمس يدك في الماء هاك يجوك عباد كيما تحب انت، cercle كبير ولا صغير، تحطهم في ال four البنات. هاك تحط نقولوا احنا الموديل تحب عليه، انا عملتهم cercle هذا. تغمس هكا ال partie هذه كل بالماء باش تشد لك، هاك هكا بشوي ماء باش تشد لك كله، voilà. هاك شريتو البنات كيفاش تجي الكعبة، كملهم كلها كي هكاكا، هاك كعبات هكا يجيو كلها، نكملوا كلها هكاكا ونحطوا في ال four يطيب ونرجع لكم البنوتات. البنات كعبات نتاع البناج حضروا. تو باش نعمل لهم البنات؟ تو باش نعمل لهم شوية nappage ونحطهم في ال four. باش نعملها بال crème fraîche liquide، تجي لذيذة برشا البنات. نعملهم هكا كله ونحطهم في ال four، تجي بنينه بنينه ما نقولكمش. الكريمة هذه عظم زاده وحليب كم تحبوا، الكريمة هذه تجي بنينه، تجي الكعبة هشوشه وبنين. entre-temps المصلي ولا والحم الغزالي تيبو، عملنا شوية روز هكا قاعد يطيب، نجو احنا والفطور قد قد ان شاء الله. كمل كل طيبو البنات. هاي البنات هاو البنادج حضرت، ها ما شاء الله ذويبه بال pâte feuilletée البنات هذه. هاك هذا المصلي زاد حضر البنات، هاو اللحم نتاع اللحم الغزالة ذويبه طاب، ها ذويبه ذويبه ما نقولكمش. ها لا مش مشكل في voilà، لازم يكون هكا طيب طيب ذويبه البنات، كالحم العلوش راه ما شاء الله. هذا الروز حطينا فوق منه شوية فاكهة كما تاكلوا بالصحة البنات. وما تنسوش ماما حوا شيروا اذا كان عجبكم الفيديو، شيروه لاصحابكم، واللي ما اشتركش يشترك. ما تنسونيش من les likes ومن les commentaires. نقول لكم يعطيكم الصحة، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وان شاء الله في فيديو اخر البنات، وبالسلامه.